نسألك لأني محتاج توا معناها شكون، وخاصة نخافوا تو في وقتنا تو من les arnaques في les avocats، déjà domaine وتفهم فيه ياسر معاه. انا خرجت ب autorisation travail من البلاد، كيف وصلت لهنا قدمت على titre de séjour. من بعد ال préfecture شكوا في اني ما خدمتش مع l'employeur، mais ماهيش هذه ال truc. ال truc هو انه اي هذا هو. لا لا. كي قلت لي تقدمت على titre séjour وشكوا بلي ما خدمتش مع l'employeur، donc هنا انا كي تتكلم لي في هذه، يعني نعرف بلي هذا الشيء اللي راك تقول فيه ماشي هاك، يعني ماشي بعيد شر، ماشي انسان يعني يكذب ولا انسان يفتري او لا، لكن هذه ما تدخلش للراس قانونيا لان انسان قانونيا بالضبط. اسمع، زيد فضلك وزيد كمل. لا، زعما باش نوضح للناس فقط هذا الشيء، كي يكون انسان هو déjà الانسان اللي يكون عامل un permis de travail ويكون عنده مسيني un contrat ويمشي l'OFII ويروح مباشرة le service consulaire، وهذاك le demandeur de visa غادي ياخذ le visa تاعو، c'est automatiquement قبل ما déjà كاع الخدمة ما يخدم ما يدير والو، déjà راه embauché وراه le contrat de travail راهي كاينه، c'est automatiquement راهو مع l'employeur، soit خدام ماهوش خدام. ما كاينش هذيك الكلمة تاع la préfecture هما شكوا باللي انا مانيش خدام معاه، خاطر هذاك ماشي renouvellement، هذا c'est la première demande، يعني الايام الاولى او الاشهر الاولى، c'est les premiers temps، voilà. زيد خويا. هذه و déjà تصديقا لقولك، انا انسان ما يوصل يخرج من البلاد، معناها فيزا ومطارات، معناها مش تكون حاجة معناها مزوره ولا c'est impossible. معناها هذه خطوة ونتجاوزوها معناها من غير ما نخمفها. ثاني حاجه، انا شنو اللي خلاني نشك؟ واني وقت اللي ال titre de séjour normalement يبقى ما بين ال5 حتى للشهر، 5 اسابيع معناها حتى 6 7 maximum. معناها انا بقيت 8 شهور. تتكلم بجد؟ الحق اول مرة انا ما نعرفش كيف انا كلمت والحق. وانت ثاني ما تزعلش من ردة فعلي. انا كي نشوف حاجة bizarre، كي نشوف حاجة غريبه، ينقطع الانسان يا نضحك، هذيك صح نضحك، ماشي نضحك على الانسان وانما نضحك على ذيك الفكرة بكل صراحه، يعني تجيني هذيك الحالة كيما هاك. الله غالب، اول مرة ما نعرفش. لا لا، ماشي مشكل، لا لا لا، ماشي مشكل. le titre séjour ما يقعدش من 5 الى 8 اسابيع اول شيء. ثاني شيء، راك في 8 mois، يعني حاله عاديه، لكن في الحالة العادية ال 8 mois من جهة اخرى، en tant que جاي من البلاد عندك une demande de titre séjour en tant que salarié، دير حسابك باللي يقابله في الجهة الاخرى عندك l'attestation de dépôt plus l'attestation de prolongation d'inscription، هذو لازم يكونوا موجودين. موجودين عندي انا، الحق ما عنديش انا لاني جيت اول مره، donc انا travailleur saisonnier استاذ، نسيت ما قلت لك. يا سيدي الفاضل، يا سيدي الفاضل، جزاك الله كل خير. فهناك متتبعين يتابعون ولازم يعرفوا الفكرة. أنت طالب تسوية الوضعية على أوراق وجاي عن طريق عقد عمل. أنت تقول أنا normalement يقعد الأوراق من 5 إلى 8 أسابيع، أنا راني في 8 mois، لكن هذا الشيء عقلاني ويعني وحقيقي وما فيه حتى مشكله، والغلط هو ما كانش او titre séjour غضون 8 اسابيع، يعني بدرجة كاع كبيرة او اقل، ما كانش منها. في جهة اخرى، باش الناس تفهم وتعرف، انا ما تدخلش راسي كخبير او مستشار في هذا الميدان، انسان جاي من بلاد avec un visa وعنده un permis de travail و le visa تاعو c'est valant titre séjour، l'abréviation c'est VLS، valant titre séjour، يعني بهذيك le visa راه فيها يعني les droits. الانسان كي يمشي في les démarches وراه en tant que demandeur، من جهة اخرى يعني راه عندك l'attestation de prolongation d'inscription. جاوب. c'est ça، c'est ça، oui، c'est ça، c'est ça. d'accord. اما الناس لازم تفهم باللي راه عندك une preuve وراه عندك une preuve d'administration qui vient de l'administration، يعني جاي من الاداره. الفرنسيه. وهذاك c'est un titre séjour. وراه ال problème هنا؟ problème دات دقيقه، الله يجازيك. يعني كي حنا نتكلموا كاع مع الجميع، يعني واسمح لي انا قاطعتك بزاف. حنا كي نتكلموا يعني الافادة للجميع. لا استاذ، لا فما حتى مشكل، بالعكس معلومات نتعلم، الانسان يبقى ديما يتعلم. جزاك الله كل خير. هذاك l'attestation de prorogation d'instruction هذاك يخول لك، راه autorisé au travail باش تخدم، وراه عندك يعني comme un laissez-passer، يعني une circulation libre en France، c'est au cas où une vérification d'identité ou bien un contrôle d'identité. Ouais, attestation de décision favorable. Voilà, بارك الله فيك. Donc هنا c'est en attendant juste، واش نستناو؟ نستناو c'est la fabrication du titre séjour. Fabrication du titre، الله يبارك لك. بارك الله فيك. بارك الله فيك. هنا احنا واش نقولوا عليه؟ دقيقة بارك الله يجازيك يا دقيقة، الله يجازيك. اي، فما حتى مشكل. وما تزعلش مني كي نضحك، انا نضحك خويا، انا نبغي نضحك هكا. لا لا، ما خيرش من الضحك حتى شيء. والله ما تزعلش مني، الله يجازيك وربي يبارك فيك خويا. دقيقة برك، الله يجازيك، الله يجازيك خويا. كاين حنا نبغوا نتبعوا، يعني كاين كل شيء، الحمد لله يا ربي، الحمد لله. Bon معليش، ما نسمعكش. هذاك نقول لك مباشرة، يعني أنا نسمي هذا سؤال تافه، يسموه سؤال تافه لأن ماشي لتفاهة هذا السؤال، هو أن يعني أخي لازم تعرف باللي جميع دراسة الملفات أو مدة الملفات راهي تطول، و la fabrication du titre séjour يطول، même pour les gens اللي راهم يعملوا renouvellement، يعني صبرا جميلا، هذا ماك. لا استاذ، ما فهمتنيش، انا مش هذا سؤالي، راهو سؤال انا ما زلت نحكي، انت قطعتني. حتى انا ما وصلتش، انا راني نهضر بصيغة جماعيه. En général، اي en général. زيد. اي فهمت. انا شنو المشكله؟ انا من بعد ما كلمتهم و insisté عليهم باش معناها ال fabrication titre séjour، كلموني قالوا لي يلزم معناها تجي لل préfecture وتجيب معاك ال passeport نتاعك. كيف هزيت ومشيت لل préfecture، بقوا يسالوا فيا في برشا سؤالات، بما فيهم من بعد قالت لي المراة اللي تخدم غادي، قالت لي راهو l'employeur نتاعك راهو مشى لل police municipale وراهو قدم شكايه، وراهو معناها قال له انه ما يعرفكش وانه ما خدمش معاه اصلا، وانه فما contrat راهو مانيش انا اللي signيت في ال contrat. Mais انا قلت لها مدام، قلت لها كيفاش مش logique، كيفاش هو ما خدمتش معاه وما signاش في ال contrat و même temps معناها هو ما يعرفنيش وانا عندي autorisation باسمه هو اللي مشى قدم autorisation وانا اللي جبتها من عنده. كيف قلت لها هكاك الحق سكتت. من بعد قالت لي ال titre séjour نتاعك مش باش نعطوه لك، باش نسحبوه ونخلوه عندنا en attente ال préfecture باش تاخذ معناها décision وباش تشوف est-ce que باش تعطيك ال titre séjour ولا باش يرحلوك للبلاد. معناها ما فهمتش شنو المشكلة اللي صارت. معليش، ما كاش مشكل. المهم انت عملوا لك انا une convocation ريزمون par la commission de titre séjour. La commission de titre séjour، عندنا une commission juste، هادو يعني لجنه، يكون عندنا toujours un problème ولا يكون عندنا déjà، يعني عندنا ça fait des années en France، ايا ومن بعد ولينا متزوجين وبعد شكوا في زواجنا، même ما يبعثولناش la PAF، يعيطونا عندهم باش يشوفوا الاجراءات ويقولوا لنا كيفاش، comment ça se fait، comment ça marche. انت من ناحية هذا الشيء يسموها notification، نهضر معاك par le code des étrangers droit d'asile، يعني هنا عندنا اسمها notification. الانسان هذه notification، انت راك identifié عند le service consulaire en tant que demandeur de visa، la date de naissance، la photographie تاعك انت، البصمة تاعك انت، le contrat de travail assigné قبل ما تلحق لفرنسا انت par votre employeur déjà، هذا اللي راح دار يعني شكوى ال police municipale، وهي شكوى يعني. استاذ، ال contrat signé après، مش avant. كيفاه؟ Le contrat معناها وقعناه من هذا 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 روح هذا. اي، انا قلت لك ال contrat من بعد ما خرجت لفرنسا باش signيت وانا و l'employeur، ما تنجمش signer في البلاد، donc انا عندي l'autorisation قبل. D'accord، معليش، ما كاش مشكل. انا دوك نفهمك مليح، غير معلومة برك تزيدها في اللي مع.